C'est vrai, c'est un président وين grâce à lui بالعباس راهي هكذا يتلعب على البوديوم. واش نقول لك، حنا نتمناو له ربي يرحمه ان شاء الله ويرحم كاع الموتى ان شاء الله. نطلبوا له الرحمة ان شاء الله، وكما نقول لك انا لله وانا اليه راجعون، ان شاء الله يا ربي يصبر العائلة تاعو ان شاء الله. Oui، الرئيس تاع اتحاد بالعباس بسناده، وين بالك صح كان عندي اتصالات معاه. احنا واش نقول له، ربي يرحمه، ربي يصبر العائلة تاعو ان شاء الله. فقدنا واحد من الرؤساء اللي كانوا كبار في الكره الجزائريه، كما نقول لك الله يرحمه ويوسع عليه، وان شاء الله يصبر اهله والله يعطيهم الصبر والسلوان ان شاء الله.